شدوا بوجمه وكلا قتله ديال الكلاب، لاحو في ال coffre وغادي بيه ويرجع عنده الرئيس ديال العصابه. قال ليه دابا تقول لي شي نكتة كتضحك، وبقى بوجمه كيغني ليك شبالي شبالا وهو يمرضو. قال لي قلت لك نكتة ماشي غني ليا، بدا يصرفق فيه وما ترطاتش بوجمه، هو يشدو بواحد العضه لودنو وما بغى يطلقو، تبقى كيغوت رئيس ديال العصابة وما يبانوا لهم البوليس جايين وما يلبسوا les cagoules، لاحو في الطريق باش يبان شي واحد من العصابة، وشدوا البوليس لاحو مور القطبان، وما في خبارهمش باللي بوجمه هو اللي جاي يتكلف بهاد المهمة هادي. ما علينا، جا الرئيس ديالهم وفكو بوجمعه سخط، قال لهم اربعة ديال الناس داروا فيكم هاد الحالة هادي. وهنا الضباط كاملين تجمعوا باش يشدوا العصابة وحالفين عليهم تشدوهم في اقرب وقت، حيت درت ليهم حاله والروينه في هاد المدينة. وهنا الضابط بوجمعه كيفكر وكيعاود للضباط الطريقة كيفاش تشدوه وكيفاش العصابة بركت داك المحل ديال المجوهرات. وهذا الرئيس ديال العصابة جمع العصابة كاملة اليوم باش يديروا واحد ال braquage لواحد البنك. وواحد صاحبو هادي شي سيمانه حاضي فوق البرج، متى كدوز طافيت وبشحال ديال الوقت كدوز من تما. المهم داروا عليها دراسات، عرفوا امتى كدوز هنا وقت وشحال ديال الدقيقة انها كدور على ديك البنكه. وهنا الزعيم ديال العصابة عطاهم ورقة وراهم التفاصيل وقال لهم صافي هاد الايامات غنبداو التدريب على هاد ال braquage هذا. وهنا جا اليوم المنتظر ديال ال braquage. العصابة جات مشات لواحد المحل اللي قريب للبنك اللي غيبراكيو، وسولوا البنت بشحال ديال الوقت انك المملكة توجد. قلت لهم ديك 10 دقائق تقريبا بحال هكا. قلت لهم صافي حنا غنمشيو نتيرو الفلوس وغنجيو بين ما توجد الماكلة. صافي طلعت العصابة ضربوا كاكوات كرافطه مربوطة، هادشي كامل باش يتيريو باش يخلصوا البنت يخلصوا ليها الماكلة. ما عليناش. المهم العصابة هنا كتشوف التوقيت دايرين هما 7 دقائق خصهم يبراكو هادشي كامل، وفي رقم قياسي براكو هادشي. جا الضابط بوجمعه بقى معجب كيشوف كيفاش توقع هاد ال plan هذا. 5 دقائق قدروا انهم يبراكيو هاد البنكه كاملة. وهنا البوليس ديالنا قدر انهم يفهموا الطريقة باش براكاوها، جمعوا حبل واحد ودوروا كامل على ديك البوسطات اللي كيكون فيهم فلوس وتفرقوا بدقة واحدة. طريقه واعرة ولكن ما ننصحش بها تستعملوها الدراري. المهم ما علينا، جا الضابط بوجمعه وصاحبو دخلوا للمحل اللي كانوا فيه، سولوا البنت كيفاش بغا، قال له حكا راه غيجيو عندك شي بوليس ولا شي حاجة هنا ل 10 دقائق، الا سولوا ولا شي حاجة وشديهم الماكلة وراه هما خلصوها. هادي تقوالي 5 حس بها بوسي بوجمعه ديالنا باللي تقوال هو الضباط وبقاو كياكلوا بالماكله. ولا باللي البرج اللي كانوا كينفذوا فيه العمليات. وبعد مرور ايام والبحوثات اللي داروا الضباط طاحوا على خونا اللي كيبيع للعصابه الاسلحة. وهنا داروا راسهم بحال غيشريو شي سلاح ولا شي حاجة ودخلوا عنده وشدوه بالعصا، ما كاين عطي خود. المهم خدا العصا ديال بصح. وهنا قال لي الضابط بوجمعه لا ما تقتلوش، كان صاحبو غيقتلو. قال لي هذا هو الدليل الوحيد باش نشدوا العصابة، وقال لي غتعاون معنا ولا غنصيفطوك للحبس مؤبد. وهنا تلقوا الضابط بوجمعه وقال لي صافي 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 غنتعاون معاكم، وصافي خلاوه يمشي بحاله. وهنا العصابة باغا تضرب ال braquage الثاني، ومع كانوا الضباط جالسين وجابهم الخبار باللي العصابة ضربات ال braquage. وهنا قال لهم بوجمعه نوضوا نوضوا تقاتلوا، كل واحد يحط اللي في يدو. وهنا العصابة عاوتاني سالوا المهمة ديالهم، غاديين ضاحكين ناشطين كيتسناو صاحبهم مازال معلق فوق ال panneau باش يهبط عندهم. وهنا الضباط التحقوا بالامر وهابطين، وشاف بوجمعه باللي خونا مازال معلق الفوق، طلع عنده تيرا فيه وطيحوا الارض ومات الله يرحمه مسكين. وهنا العصابة ما تسرطاتش ليهم، شي واحد فيهم مات وما يخرجوا هزوا الاسلحة ولبسوا كاكوات وما كاين عاتيري الله يعطيك صحيحتك اللي جات فيه الدقة ما يعاودهاش لمو. المهم انا غاديين ما كاين عاطيني نعطيك داد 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 مدابزه ديال والو، الضابط بوجمعه كيتيري وهما كيتيري ونايضه وما يطيح عليهم واحد الباج ويشدهم في الطريق وتفرقعت الطوموبيل تشتوا الفلوس. وهنا البوليس دايرين بهم يشدوا طاكسي صغيرة ومن هنا هربوا وما تسرطاتش ليهم، وقال لك غينتقموا صاحبو اللي قتلوا الضابط بوجمعه. وما ديوش عليا كنت حمس شوية كيسحب ليا راسي وسط دوك الاسلحة، كيعجبوني داكشي ديال الاكشن. والمهم نرجعوا للقصة ديالنا. وهنا الضابط بوجمعه جاتو رسالة من العصابة شادين شي افراد ديالهم كانوا غادين بواحد الطوموبيله عامرة فلوس، والغريب انه ما داو منها حتى درهم. وملي حط بوجمعه الريسي لقى فيها راه مازال كنتسالك ديك النكتة ديال داك النهار اللي مازال ما قلتيهاش ليا. وهنا الضباط قالوا لبوجمعه العصابة كتلعب بينا كما بغات. الضباط التحقوا بالمكان اللي درت فيه العصابة عاوتاني الضربة ديالها، براكاو فلوس ديال واحد العمال كانت مجموعة اليوم غتفرق عليهم. والعمال العمال سخطوا وهابطين كاملين باغيين يدابزوا مع الضباط. قال لهم بغينا رزقنا، والضابط ديالنا بوجمعه ضرب السلاح للسما، قال لهم سكتوا كاملين، فلوسكم كنوعدكم باللي غنرجعها لكم. وهنا الضباط فاش رجعوا سمعوا بلي العصابة غتضرب braquage اخر، مدينة جديدة، واللي هاد المدينة هذاك اليوم ضابط بوجمعه شدوها كاملين، عرفوا لي الخارجة والطالعه ديال هاد المدينة هادي. وهنا واحد البوكوصه، نقولوا عليها بوكوصه، لا المهم ما عليناش، قلت واحد القاري يقرا ليها الفال ديالها، قال ليها فال كله مصايب، وهي تلاقى مع رئيس ديال العصابة ضرباتهم من كتفو مشات وصافي. فاش طلعت قال لي هذاك السحار بحال هكاك، وهي طلع لواحد فوق واحد برج باغا تنتحر، بقات على راسها مازاري انا المكعور اللي بغيتها ما كتيسرش ليا، انا ننتحر انا نموت. وانا التحق بها الرئيس ديال العصابة جون، وبقى عليها بالهضره تقنعها وتصاحبوا وموراها عيشوا غاية راك فاهم. وهنا الضابط ديالنا بوجمعه عرف باللي صعيب عليهم يشدوهم في هاد المدينة هادي، حيت فيها بزاف ديال لو بونوك بانكات، نقولوا مو بونوك، الجمع ديال المذكر السالم. ما عليناش، نرجعوا للقصة ديالنا، باللي واخا يجيبوا القوات المساعدة ديال المخزن اللي عندهم كاملة في ديك المدينة ما يقدروش يشدوهم، حيت بزاف ديال لو بونوك بزاف ديال البلايص ما يعرفوش فين غيبراكيوها. وهنا العصابة عاوتاني تجمعات باش يفكروا الضربة اللي غيضربوا. هنا الرئيس قال لهم باللي ضربت كامل دوره في البونوك ولقيتهم بدلوا لهم الحراس ديالهم وبدلوا الكاميرات، باللي كاينه مراقبة 90%، ولكن غنضربوا شي بانكان. والضابط بوجمعه حلف عليهم حتى غيشدهم سهران مراقب الكاميرات، كيشوف الصغيرة والكبيرة وحاضي. ونرجعوا لمرت جون رئيس العصابة، وهنا قلت لي انا حامله، اش قلت الشوافه ما عندي زهر انا ما بغانيش يتزاد حقا. هو يقول لي رئيس العصابة جون باللي انا باغي هاد الوليد هذا والله يتباغي، بدا عليا بالطلاميز ديالو، حيت هو دابا braquage والرنتن والولاد قيس عاوتاني اخرى. وهنا مشى عند صاحبو قال ليه باللي غنضربو اخر braquage وغنضربو البنك اللي غتدخل زبالة الفلوس باش نحبسو هاد المهزلة هادي، حيت انا غيتزاد عندي ولد ولا بنيه. وصافي اتفقوا معاه غدا يبداو ال braquage. بعد اسبوع البوليس وصلاتهم القضية ديال ان البونو كاملين غيحولوا الفلوس كاملين لواحد البنكه اللي اصلا كل عام كيحولوا فيها الفلوس. ولا العصابة فين غتضرب ضربتها 100%، والاخر شاف الملف وبقى حاضي الكبيرة والصغيرة. الضابط بوجمعه ما كيفلت حتى وحده، وهنا الضباط ديالنا كيعمروا في الفلوس، والعصابه كالعادة كتسنى ضربتها وحاضي داك الفارق اللي كيتعمروا فيهم الفلوس، يشوفوا فين غيديهم وفين غيضربوا الضربة ديالهم. وبقات تبعهم العصابات تعرفات فين غتحط الفلوس بالضبط، وملي شافوا الفارقو جاي شافوا مهبطين معاهم الفلوس، وهنا ضربوا كاكوات عاوتاني غترون. والمهم دخلوا شفروا الفارقو تابعينهم بوليس حيت كانوا حاضيينهم، شافوا جماعة تحط لهم الفوق، حط خونا الفردي بدا كيتيري غترون عاوتاني، القرطاس يترعرع من جميع المدن. والمهم شد الرقبة قليله خونا حيد الشرطة داك كيتيري اللي بانت ليه ديالو واللي ما بانتش ليه ديالو. وهنا العصابة تضرب ليهم واحد فيهم ويشتوا الفلوس، طلقوا عليهم صاروخ، فرقعوا ليهم داك الشارع كامل، وهنا تشدوا البوليس وهربوا. وهنا الضابط بوجمعه مرض وسخط ومرض ديال بسطح، وماني تضرب ليهم واحد من الضباط ومات الله يرحمه. وصافي حلف حتى اخر مرة غيهربوا منه، وحلف تيشدهم في مكانه. وهنا الضباط ديالنا وصلوهم الخبار باللي واحد جوج من العصابة مرونين في واحد لوطيل وما خرجوا، بقاو كيتيريو فيهم وهما عاوتاني كيتيريو، المهم غترون واحد فيهم باغي يخرج وما الضباط يصفيو عليه. وهنا الثاني اللي هرب شاد قنبول في يدو وقال لهم اللي قرب عندي شي واحد نفجروها، وهي تنفجر ليه في يدو. وداو البوليس المستعجلات للسبيطار حيت هو راس الخيط باش وصلوا الرئيس ديالهم، وقلبوا التليفون ديالهم ولقاوهم كيدويو بالارقام. وهنا الضباط ديالنا عرفوا بلي هاد الارقام هادو كيدلوا على حروف، وكيدلوا على حروف باللي باش داروا لهم تحليلات وعرفوا شنو كاين وكاين، وعرفوا بلي رئيس ديال العصابة عنده مرشوسه كلب بلاصة فلانيه، والتحقوا بداك الموقع. وهنا الضباط التحقوا بالمكان وضربوا كاع الكاميرات على الدار اللي ساكنة فيه مرت رئيس العصابة. رئيس العصابة جاي ما بيه ما عليه، حس بشي حاجة ماشي تليه، هو يطلع للدار اللي en face ديال دارهم باش يشوف شنو واقع، وتبان ليه مرتو بلي مراقبو والبوليس دايرين في المكان كامل. وهنا شد دوك الجوج شارفين، الله يسمح ليه، ربطهم وبغى يتواصل مع مرته، بغى يتواصل مع مرته باش يقول ليها شنو غديري شنو غديري، وبقى كيهضر معاها بالاشارات وبالارقام، حيت غيكون البوليس تليفون غيكون مراقب. والمهم فهمت القضية ومشات قطعت تصاورو وحيدت الادلة ديالو. هنا غادا خارجه هاربه وما يدوروا بها الضباط، شدوها. وهنا طلعوا لدارها باش يقلبوا على الادلة باش يشدوا رئيس العصابة. وهنا وراوها التليفون، قالوا ليها باللي انت كتواصلي مع التليفون هذا والادلة كاملة ضد. وهنا عمي وعمك شي واحد فيهم تحرر وكيغوتوا واك عباد الله ومقدر الراح، مربوطين كيضربوا في الشباك وثاروا الانتباه ديال البوليس. وهكا عرفوا باللي رئيس العصابة كان تما، هو اللي اكد على مراته انها تخرج. وهنا الضباط ديالنا تاكدوا باللي داير معاها مع الثلاثة يتلاقوا في واحد المسرح. وهنا الضباط التحقوا بالامر وبقاو تما وشدوه. واخيرا هنا الطبيب بوجمعه ناشط عليه هو يشدوه، ها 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 داك الود اللي عطيتك فيه، ها هي ها ها. وهنا الضباط تجمعوا داروا التكريم للضابط بوجمعه باللي شد العصابة اللي دايرة رعب في ديك المدينة. وهنا كيتسالى الفيلم ديالنا، نشوفكم في قصة جديدة. باي.